بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم بحلقة جديدة عن ببجي موبايل، واليوم يا اصدقائي سوا راح نفتح على عجلة الرفقاء الجديدة. فقبل ما نبدا المقطع يا شباب، اتمنى من عندكم تخلون لايك للمقطع، والما مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الاشعارات. فما اطول عليكم بالمقدمة، خلوكم مع المقطع. okay اصدقائي، طبعا نزلت ويانا عجلة الرفقاء الجديدة مثل ما تشوفون، نزلت عندنا بعد الساعة 3 الفجر. مثل ما تشوفون هذه هي العجلة قدامنا. طبعا هنا عندنا حظر مجاني، وطبعا مثل ما تشوفون هذه هي الرفقاء الموجودين، انه هذا هو الرفيق الاول وهذا هو الرفيق الثاني، وبالاضافة اضافوا لنا رفيق القط ورفيق الكلب. تمام، هنا عندنا حظر مجاني، تقدر تحظر اشياء ما تطلع لك اثناء العجلة. تمام، هنا يقول لك حظر مجاني والحظر الثاني. تمام، فاحنا راح نروح على حظر المجاني بدء الحظر. تمام، فبالبداية احنا راح نحظر هذا، تمام، ونحظر هذا، لا يمكن حظر واحد. okay، بعد شنو نحظر؟ نحظر هذه. تمام، عندنا بعد اشياء نحظرها. حظر مجاني، خلي نحظر صندوق الكلاسيكي. ليش؟ okay، لا، سيارة حلوة تفيدني. خلينا نحظر شنو نحظر؟ ال UMP لو الباراشوت. يلا تمام، هسه حضرنا ذولي وراح نفتح ان شاء الله 10. يقول لك هنا قمت بحظر 3. تمام، فمثل ما تشوفون هنا قمنا بحظر هذول وراح نفتح على 10، وان شاء الله راح يطلع لنا فد شيء حلو. نقول بسم الله، وهذه اول 10 لعيونكم ولعيون شكو واحد خلى لايك لهذا المقطع. نقول بسم الله، وهذه ال10 لعيونكم يا الله. okay، ممكن ندوس تخطي ولا ما يطلع لنا شيء؟ خلينا ندوس تخطي. يا الله، يا سلام، من اول 10 فتحات طلع لنا رفيق القط، والله شيء حلو خرافي. okay، ممكن الحظ يكون حلو اليوم. يا الله، نقول بسم الله ونفتح 10 ثانية، لعل وعسى يطلع لنا رفيق حلو اللي هو هذا الرفقاء الجديدة. يلا نقول بسم الله، وهذه راح نفتح 10 لعيونكم يا رب. يلا روح، دوس تخطي ولا لا؟ دوس تخطي ولا لا؟ حلو. okay، لا عملات، لا عملات. طلع لنا رفيق، طلع لنا رفيق، طلع رفيق. دوس تخطي ممكن؟ لا، كل شو ماكو والله. طبعا يمكن على كل واحد. ليش هذا ما رجع على الحظر؟ لازم تحضر بشدات من الساعة. حضرت هذا عادي يعني، ليش هسه ما نحضر؟ ما هذا يا ببجي، ما هذا. يلا نقول بسم الله ونفتح. خلينا نجمع هذه العملات. يا رب، يا رب يطلع لنا فد شيء حلو يا رب. يلا روح، تخطي، حط تخطي. okay، نحط تخطي، نحط تخطي يا رب. هلا معنا رفيق القط وتحول الى رفيق الكلب، وتحول الى لين عندي رفيق الكلب سابقا تحول الى 5 عملات. تمام، نقول بسم الله يا رب، يا رب. ليش ما نفتحها ب10؟ 10. okay، خلينا نفتحها ب10، ممكن يطلع لنا فد شيء يعني عادي، مو فد شيء عادي. هلا بس لا مؤقت يا اخي، حرام. يلا ما يخالف، حلو. يلا نقول بسم الله نفتح 10 يا رب، يا رب. تخطي، هلا بس عملات. خلينا نخلي تخطي من البداية ونفتح 10. روح، كله مؤقت. okay، خلينا نسوي حركة انه نروح هنا لورشة العمل ونروح على الرفقاء. تمام، okay، ندوس اغلاق. هنا عندنا هذا الرفيق، وينه هذا الرفيق؟ شو نسوي؟ نروح عليه نسوي انطلاق. تمام، نحط عليه استدعاء. شنو هو عندي؟ ما عندي. okay، ندوس عليه. طلع لنا مؤقت. تمام، هنا ندوس انطلق. فمن ندوس انطلق راح يحولنا للعجلة ونفتح 10، وان شاء الله هذه الحركة فتشي. لا ما طلع لنا شيء. okay، نشيل هذه ونفتح 10 يا رب، يا رب. حلو، السيارة. okay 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 okay، نحط تخطي، نحط تخطي لعل وعسى. okay والله بس السيارة. يلا نفتح بعد 10 وان شاء الله يطلع لنا رفيق. طبعا والله الرفقاء ذولا حلوين، هذا وهذا، هذا احلى، هذا احلى، هذا حلو. يلا نقول بسم الله وان شاء الله يطلع لنا يا رب. والله ما راح ندوس تخطي، خلينا نشوف هذه المرة للنهاية ما راح ندوس تخطي يا رب. صندوق كلاسيكي، عملة، عملة. اوقف على الرفيق، اوقف هنا على الرفيق. يعني ليش تروح هنا على المؤقت؟ اوقف هنا، اوقف هنا. ابو الغير، عوف العملات، لك عوف العملات. الله، حلو حلو حلو. طبعا ما طلع لنا فد شيء، فراح نسوي هنا جمع ايضا. حصلنا على 100، صار عندنا 300، وراح ندوس سحب. يا الله، يا رب يا رب، حط خطي. والله ما طلع لنا شيء والله. شنو هذا؟ شنو الحظ هذا؟ ليش الحظ هذا؟ لان هذا اسوي له حظر، اختيار الحظر. اذا حطيت حظر هذا كم؟ 500 شده. شنو هاي؟ شنو هاي يا ببجي؟ ما شفنا الاحتمالات منها من تحط حظر. مثلا اذا حطينا حظر هنا قد يصير ذاك الاحتمال؟ الا 20، واذا حضرنا هذا 50 شدة ما يصعد احتمال الرفيق، الرفيق ما يصعد احتمال الرفيق. اذا دسنا حظر هذه الرفقاء ما يزيد الاحتمال مالتهم، ما يزيد الاحتمال مال الرفقاء. okay، خليها لكم هذه. يلا نفتح 10 ونقول بسم الله، وان شاء الله يطلع لنا الرفيق الجديد يا رب. روح يا الهي. okay، راح ندوس تخطي ولا ننتظر النهاية؟ ندوس تخطي، ندوس تخطي ونقول بسم الله. هلا، حلو، طلع لنا skin ال UMP، بس احنا حاليا ما نريد skin ال UMP. ببجي ببجي ما نريد skin UMP. هذه اخر 10 فتحات، تمام؟ هذه اخر 10 فتحات، ويا رب يطلع لنا رفيق يا رب. نقول بسم الله. خلينا نجمع اول شيء 200. okay، صار عندنا 600، تمام. هذه اخر 10 فتحات، يا رب روح يا رب يا رب. حط تخطي، حط تخطي. الله، والله ما طلع عندنا شيء. شنو هاي يا ببجي؟ نروح على الاسترداد نشوف. الله، نقدر نسترد كل شيء، والله نقدر نسترد كل شيء، تمام. سنايرة لنا 1500، يعني بعد هواية. فأنا حاليا راح أوقف تفتيح الباكجات أو تفتيح هذه العجلة، وراح أفتح عنها بوقت ثاني. ربما راح أفتح عليها الساعة 6 الفجر أو الساعة 7 الفجر، يقولون بيها الحظ حلو. بس شوف الرفيق، والله يا أخي الرفيق هذا حلو. شوف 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 شوف، يا سلام، والله حلو. okay، ان شاء الله راح افتح على هذه العجله مره ثانيه، والعملات ما راح اصرفهن حتى اقدر اجيب هذا الرفيق، لان الرفيق كلش حلو يعني وفخم. فلهنا اصدقائي وصلنا لنهايه المقطع. اذا كان عندكم اي سؤال او اي استفسار اكتبوا لي بالتعليقات او تراسلوني على قناه التليجرام، موجود رابطها بالوصف. وبس، اشوفكم بخير.